صباحا شباب، على الصيد طالعين ان شاء الله. لسه الشمس ما طلعت، كأنه في غيم كمان. سيدي اذا الله كرمنا شيء الحمد لله، ما كرمنا بنكون تونسنا ورجعنا، بس ما في حدا والله. الحمد لله. خليكم معنا نشوف شو بصير. بدنا نوصل على المي ان شاء الله، ان شاء الله 10 دقايق وبنوصل على المي. بس شوفوا لي المناظر، سبحان الله، عندهم الطبيعة كثير خضرة بتركيا، كثير كثير في شجر وخضار ما شاء الله. جبال، وين ما رحت في جبال. يعني هدول اذا انقطعوا من الوقود عندهم حطب بكفي 50 سنة لقدام اذا بيقصوا هذا الشجر. سبحان الله. يلا ان شاء الله قربنا نوصل على المي، خليكم معنا تابعونا. اي وصلنا على المي الحمد لله. صار لي زمان ما جيت لهون، صاير بعد التغيرات، طالع حشيش طولان الشجر، طولان كل شيء والله، كله متغير. هذيك المي تحت ما شاء الله، شو طالع المي مبينة. اللهم صل على النبي. نقول بسم الله، بنشتف اول وحدة شباب. بسم الله. يا رب. لا تنسونا من ال like. ها الساعة 7 الصبح، 6:30 7، لسه الشمس هلا طلعت. إذا سحبنا هي أول وحدة جاهزة. الخيطان هلا بنلمهم بنحرقه. اعطونا رأيكم بهيك، شلون هيك الوضع؟ هي عجين خرزة، هي ذرة وهمية الحمراء، وهي من فودرة كمان. لا زتها. هاي في تطبيش بالمي. وهي سنانيرنا زتينا، زتينا 4 وهلا الخامسة. شباب كرباية صغيرة ترجع، هي ترجع، هي رجع على السريع بالمتموم. ضربنا كرباية كبيرة هلا والله العظيم. هون فلتت، اقسم بالله هون فلتت، ما حسنت طلع التليفون صوره، كسرت المسكة وفلتت. ليكو ها سويتها والله شي 3 كيلو وناصرية اللي ضربناها. ما لنا نصيب. يلا نرجع هاي غوالي. اخذنا سمتية هلا طلعناها هيك ابو الكيلو، 3/4 الكيلو هيك على الفيتا. كربعاية صغيرة. رجع المي هي حرام. والله لازم. بسم الله. هاي كرباية بيكون شواربها. هاي بترجع المي حرام. بسم الله. حبايب هاي نفلت لوجه الله تعالى، ما صدنا غيرها وحدة وحرام. نفلت لوجه الله تعالى. فكيناها. يلا طلع. هلا راح. لا تنسونا من اللايك والاشتراك شباب.